جبلايا يوم العشرة يكبر يطرح سوداني اروح انا بقى اكله معاه. يا خلود يا خلودي يلا تعالي اوام علشان ما ننضف ونروق. هننضف هنا كل مكان ونرتبه ونخليه مزوق. انا راح انضف في الناحية دي وانا راح اروق في الحتة دي. وانا راح اوضب في الحتة دي والحتة دي او الناحية دي. لكن لازم قبل ده كله نكنس كل مكان حوالينا. بقى معقولة يا سفرة ممكن نكنس كل ده هو بايدينا؟ لا مش راح نكنس بايدينا. اما لقيت قصاد رجلينا. لا يا عنتور ده جهاز جبناه هيريحنا في كنس الشقة. معقولة ديت؟ يشفط كل تراب الآن ويخليها نضيفة ورايقة. دي حاجة غريبة قوي. امال احنا هنعمل ايه لما ده هو الشغل عليه؟ هنساعده في توضيب مطرحنا علشان يبقى في أحسن حال، وكمان هنرتب أدواتنا ونخليها عال العين، وكمان هنشغله بإيدينا ونحركه كده اهو حوالينا. شفت ازاي عنتور بقى بيشفط التراب؟ دي حاجة أنا مش مصدقها. طب أحاسب لا يشوفني أنا كمان. ما تخافش يا عنتور. بتاخد اللي تشوفه على الأرض دايما قصادها. ولما تمشي تلاقيها تنظف اللي في طريقها. فكر ويلا جاوبني. إيه اللي كلامها عنها؟